نكمل قرايه تك نمشي نبيع مرزوقه، وهي فيها فلوس مرزوقه وقتها الحمد لله. كنا هازين عائلة 6 من الناس، وكنت قبل نحب نبعد على بابا ننصب وحدي غادي نبيع مرزوقه باش نصور، وكا الحمد لله. والله. اسمع، انا بالحق قلت له معجب به، فما فيديو تفرجت فيه قمت نبكي وحدي عقب الليل. نبيع في الملسوقه والحمد لله فما مصوار في الملسوقه. الحمد لله تصور فيها فلوس. معناتها فيها فلوس. كلمة الحمد لله فما مصوار في الملسوقه ما فيها والله الحمد لله. surtout ايامات رمضان الجمعة الاولى راك تصور يمكن خير من ريغوس. ربي.